توماستو خبير في الشعر الجاف والمتضرر. توماستو يعرف أن سر نعومة الشعر تبدأ بترطيب كل جزء من كل خصلة. لذلك ابتكرنا سانسيلك بتقنية نانو. تركيبة جزيئات نانو تمنحك أفضل تغطية لكل خصلة من شعرك، وتعمل على ترطيبه من الجذور إلى الأطراف لتتركه فائق النعومة والانسيابية. استمتعي بشعر أكثر نعومة وانسيابية. ابتكرنا سانسيلك بتقنية نانو تعمل على ترطيبه من الجذور إلى الأطراف لتتركه فائق النعومة والانسيابية. هذا البرنامج يقدم لكم برعاية سانسيلك. هذا البرنامج يقدم لكم برعاية رويبا. رويبا وتحلى الحياة. سبيد لجيزي يقدم لكم هذا البرنامج. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية سيم. سيم، الذوق الدائم. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي طرررم شحال. واو بيبيش واش جابك درك؟ باكار جينيرال مع الديريكتور جديد في الخدمه. معليش سي با ميشون سا اريف. بيبيش راني نقول لك اليوم بهدلتو قدام كاع الخدامين كاع الخدامين عبالك الديفو تاعك وشنو هو كيتزعف؟ لسانك يطوال. هيا برك من الجهه تاعك روح عيط له وطلب منه سماح. هيا نعيط له نطلب منه سماح. بيبيش كيما تقولي انتيا انا درت هكذا خاطر انا طويل عليك نعيط لواحد ونطلب منه سماح. جامي انا لي زوم انا مناضل وقعد واقف انايا. بون خلاص كالمتوا احكي لي واش صرا. يا بيبيش هذوك شوفي يرحم يمك هاد اليامات مع لي سيمينار لي ريونيون لاتونسيون راهي بزاف. درت اون دوموند دو كونجي كتبتها له ديتها له البيرو. الخدامين كاع كانوا تما واش يدير لي قدامهم كاع رفزا لي لا دوموند في وجهي. بيبيش وسعت وليت للور. درت له هكذا هاي شوف فيا بعينيا قلت له انا ندي كونجي وخبط راسك في الحيط. اخبط راسك في الحيط قلت له. بدا هو زعما وقف هكذا قلت له هاني نهضر معاك. ايماجينيتهم كاع يصفقوا عليا. بيبيش حسيت روحي شغل لك على بالك سبع. هذا بيبيش مع ديك اي تاعي هكذا وقفه وطلعت روحي برا. شوف عاود لي برك كيفاش درت له كيفاش هدرت مع المدير. عاود فاهم مليح بيبيش خسرت فيه. والناس كاع كتبوني في الفيسبوك اليوم كتبوا عليا بلي انا واعر داروني وكل في اليوتيوب. واش قعدت روحك راك مع راجل ما نخافكش ما كنتش لابس هكذا. بيبيش ماشي تضحك وشنو هدايا. بون à l'occasion عاود لي برك كيفاش درت المدير باسكو عجبتني اي نكملوا لا فورماسيون اللي بديناها. فورماسيون بيبيش كيفاش راني مقلق المدير منها فورماسيون اللي لابس غوز هكذا. دوك واش ندير دوكا واش الفورماسيون؟ لا فورماسيون تاع الشغل طياب غسيل المواعن. بابا شوف بيبيشة ديالي مرات تاع الدار. اليوم جبت لك لا مير سيربريز اللي تقدر تتمناها اون فام باش يكونوا داكور. ان روبو شوفي باقلك كونترول تكنيك بيبيشة ديالي. شوفي هاد الروبو بيبيشة كاين زوج حبات برك في الجيري. حبه راهي عند لادوان وحبه جابها السبع ديالك ياه.
يا بركه ما تفلسف عليا، فهمت؟ مشي على 2 حبات بطاطا روح تجيب لي روبو كامل. ديجا نورمالمون اليوم دالتك تقشر البطاطا، زعما الصباح هربت عليا راني نقشر فيها دوك. ها عباك تغيديني كيشوفك انت مازالك تقليديه شغل بكري تقطعي البطاطا واش بون على كل حال لازم نوريك لو روبو واش عارف يدير. تسمحي لي بيبي شنحي لك الموس باش تشرى عليك وعلى المؤمنين بالموس على ان شاء الله. ايوا نبداو نركبوا لو روبو تاعنا. بون لو روبو il est composé de beaucoup de pièces. راك على بالك نحط هذا في الوسط هكذا بالعقل. شو يسموه؟ بيبيشا لو روبو راهو واجد. تفضلي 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 تسيي لو روبو لي فريت تفضلي. اي فوالا مسيو لي فريت راهم واجدين. روبو تاعك هذا غير شوف له خدمه واحده اخرى داكوغ. ولا نقول لك حاجه، قول له يوكلك لي فريت. وكلني وكلني لا وكلني دوك وكلني ما تحرقنيش قدامها وكلني. La roce cammene, la sonterra twisse, la dolce, la sore fiona. واو واو بيبيش راك كوم ماتر. ها واش حطيب لنا اليوم؟ غوسيت انترناسيونال. ها شوف جاب لي ربي لا فورماسيون تاعي جابت ريزولتا. بيبيش على بالك براجل كيما يروح زعما يروح بيبيش هكا لباري يقبلوه دون لو بلو غون ريستورون تماك نورمال. نورمال. بيبيش شوفي اليوم واش خيرت اليوم تاكلي. هاي بيبيشا صبري غوغارد هادي راهي حاطه ليستوما ديالك ديريكت. بيبيش راح تخرج هكا كيما هاد لا فوتو. بون ريتي يا تكنارش اباك بتصويره تكذب ما تدخلش هكذا. نعطيك اكزومبل انتيا في الصح تبي تصوير تاع فيسبوك واش حبيت تقول؟ احسبي معايا 3 2 1 لا روندي لا كوستي لا فيتي il plato del meruese la chionto شمي ديجا سا سون بون. توقي بيبيش بنينه بنا حبيبيش اسمح لي ديسير فور. اما ديسير كي تهضري وحده ديسير بيبيشا الدجاج اللحم الثوم القرنفل تقولي لي ديسير تمسخري بيا. ندمت يا دكتور حصلت. انا قلت زعما كيحبس الخدمه نعمر له وقته ما يقعدش فارغ. ما حبش يخرج لي من الكوزينه. استعمرني فيها استعمرني وكل يوم يخرج لي بغوسات جديده. رهجني با قنعيه باش يروح يرونجي المدير تاعو يرجع لخدمته وهكذا تفرغ لك الكوزينه. قلت له دكتور قلت له راسو يابس ما حبش يفهم. بون كالمتو هضرك كالمتو. عندي فكره تنحي لك هذا البروبليم. بابا واش قلت لك بيبيشا اليوم انا اللي ندير شلاضه انا اللي ندير شلاضه نحي يدك والله العلي العظيم غير انا اللي نديرها. اويا لازم تمسي لازم. معليش اليوم انا نديرها وغدوه انت يا اقسم بالله غير انا اللي ندير شلاضه راني حالف بالله. راهي وانا بيبيش خليني نوجدها انا اليوم وغدوه انت يا طيب كيما تحب. حلفت بالله العلي العظيم غير انا اللي نديرها اليوم. سي بون تحبي تعاونيني يا با دو بروبليم. هاو البصل قشري البصل فوالا tu prends البصل وقشره. ما نقشرش البصل انايا انا ندير كلش ولا ما كان له. اماني بيبيش التليفون شوفي لي التليفون ما قدرتش نمس. وي بيان سور
ايه راهو هنا قدامي نجوزهولك. يا با دو بروبليم. هاك دير تاعك. مسيو الباقي وين مسيو الباقي؟ الحمد لله صافا. غدوة ان شاء الله نجي ان شاء الله، يا با دو بروبليم. لا نورمال. وشنو؟ بوكو دو فوت. إما الحكاية ما على باليش بسبب الباقي. غدوة إن شاء الله. هاني شرب كي قلت لك ماشي. غدوة صح. ما بيبيشا؟ قلت لك راجلك السبع وكي يوقف روحه في الخدمة يجوا يهضروا معاه هو اللي عيط لي. أنا ما وليتش النور. قال لي وشنو هذوك اللي فوت دورتوغراف وأنت إنسان كبير وزعما قاري. أنا فهمت هو زعما بهاد العبسة تاع اللي فوت دورتوغراف وبقى لي على ميل باش يجي يهضر معايا. ما لقاش كيفاش حشم. خاش تفكر بك واش تفكر الوقفه هذيك وانا نخزر فيها هكذاك وفي عيناه خاف نلقى سبه ما عندها حتى معنى. واش قال لك لي فوت دورتوغراف؟ قال لي تموت بالضحك لي فوت دورتوغراف والبلوريال مخلط الكونجوغيزون الاكس الاس الفي الاش مخلطه كاع. نسمع انا ندير لي فوت دورتوغراف؟ واش راه حاسب في روحو هذا المدير تاعك؟ وقيلا حسب روحو حاجه كبيره. هاي قولوا انا نوريلو الفرونسي ليه والغيرو. بس سي با بوسيبل انا ندير لي فوت دورتوغراف يا دا مهبول. صافا بانا اختي بحالك البيسي كتيبه قراها بالمقلوب باغ اكزومبل. خبرك بلي واش ندير لك دوكا؟ 21 sur un troisième. عاود كيفاش نقول لك خسرت فيه وريت له مروان وجيس. لا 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 لا. بيبي شاو لو روبو راهو بري. تفضلي. هذاك لي سيدي مومو اللي واحد يحس روحو حمار فيهم هذوما اسمها لازم واحد يجري شويه. واش ندير لك دوكا؟ صاحبك شنو اللي فريت لما بالك؟ ما تاكلش يا شوف سواك هادو لا السفسف. شوف باين اللي فريت يدير كلش هذا بالجمعة تجي دير معايا فوتينغ روبو. شوف خويا دوك تاكسي والله ما نزيد نبدلو خلاص جوني مار. اما كي يخرجوا لي ما فاهم. ريجنسي تونس هوتيل على شواطئ كرتاج، شقة نفتل على حافة البحر. النسمة تهب عليك ونور الشمع يضوي لياليك وريحة البحر تنعش فيك. للحجز 99 639 ألف. ريجنسي. حبيتي كلام شباب، حبيتي كلام فيه قافية وعلى جالو كل البنات كانت طافية ماشي مشكل تبري. وعلى جال بيبي شادي قدر ما بنسمح في الفيسبوك انا تحكمني الموت. سيرتو على جال بيبيشا ديالي يصرالي كي الحوت نخرج دقيقة من الماء يقدر يموت. انا ماشي ستوت، انا انسان عاشق الطقوس وعاشق مودود.
يا أجمل حبة توت، يا أجمل بنت تسمعني بدون بلوتوث. قدم لكم هذا البرنامج برعاية سيم. سيم، الذوق الدائم. سبيد لجيزي قدم لكم هذا البرنامج.